إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الآية. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فيا أيها المسلمون، إن من صفات النبي صلى الله عليه وسلم الخلقية، وكيف لا يكون ذلك وقد زكاه الله عقله فقال: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وزكاه الله لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وزكاه علمه فقال: علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. وزكاه ربه كله فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. يعني إنك يا محمد على دين وأدب عظيم. روى مسلم وغيره عن سعيد بن هشام قال: سألت عائشة رضي الله عنها عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: أتقرأ القرآن؟ قلت: نعم. فقالت: كان خلقه القرآن، يعني أنه صار امتثال القرآن أمرا ونهيا، فمهما أمره القرآن فعله، ومهما نهاه عنه تركه. هذا مع ما جبله الله عليه من الخلق العظيم ومن الكرم والشجاعة ومن الحلم ومن كل خلق جميل. عباد الله، ففي الكرم كان النبي صلى الله عليه وسلم أكرم الناس، يعطي عطاء لا يبلغه الملوك. سأله رجل فأعطاه غنما تملأ بين الجبلين، فرجع إلى قومه هذا الرجل فقال: يا قوم أسلموا، فإن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى فاقة أبدا. ومن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم أيضا التواضع وخفض الجناح للمؤمنين، متمثلا بأمر الله تعالى: واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. وذلك أن التواضع يؤلف القلوب ويملكها بالمحبة. فلقد كان النبي صلى الله عليه وسلم متواضعا خافض الجناح لين الجانب، إذا جلس بين أصحابه كان كأحدهم. ومما يدل على قربه الشديد فأنه صلى الله عليه وسلم يجلس مع أصحابه على الأرض ويأكل معهم على الأرض، ويقول: آكل كما يأكل العبيد، وأجلس كما يجلس العبيد. تحدث عنه عائشة رضي الله عنها تقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخسف نعله ويخيط ثوبه ويعمل في بيته كما يعمل أحدكم في بيته، وكان بشرا من البشر يفلي ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه. ومن حسن خلق النبي صلى الله عليه وسلم المزاح المتزن والابتسام مع الناس. فعن أنس رضي الله عنه قال: قد مر النبي صلى الله عليه وسلم بالسوق فرأى رجلا من أهل البادية فاحتضنه من خلفه وقال على وجه المزاح: من يشتري هذا العبد؟ فقال: يا رسول الله، إذن والله تجدني كاسلا أي رخيصا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لكنك عند الله لست بكاسل، أي إنك عند الله غالب.
ومن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم حفظ اللسان وكف الأذى وترك السب والشتم. فعن أنس رضي الله عنه قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فحاشا ولا لعانا ولا سبابا. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ذات مرة جالسا، فجاء نفر من اليهود فقالوا: السلام عليكم، أي الموت عليكم. فسمعت عائشة رضي الله عنها مقالتهم فقالت: وعليكم السام واللعنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، إن الله لا يحب الفحش ولا التفحش، ولكن قولي وعليكم. فهذه درر وقطوف من أخلاق المصطفى، فاتخذوها نبراسا لكم واتبعوه لعلكم تهتدون. يقول الشاعر: بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام.